السلام عليكم الأصدقاء ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد. اليوم نهضروا على مقابلة المنتخب المغربي مع منتخب الرأس الأخضر. فبطبيعة الحال كيبان لي أنا هذه النتيجة هذه إيجابية أكثر من اللي هي سلبية. أولا لأن الناخب الوطني وليد الركراكي جرب لاعبين جداد وبدل لهم المراكز ديالهم وبغى يشوف شكون هو اللاعب اللي اكثر عطاء في هذا المركز هذا وشكون هو اللاعب اللي اكثر عطاء في المركز الاخر، حيث الا ما جربش في المباراه الوديه ما غاديش يجرب في مباراه رسميه. هذا هو الهدف من المقابلات الوديه. بعد الاخوان الله يهديهم في التعاليق ديما تيحكموا على مباراه وديه، راه المدربين المزيانين ملي كيلعبوا مباراه وديه فالهدف ديالهم الرئيسي ماشي الفوز، الهدف ديالهم الرئيسي هو انهم يجربوا اللعابه ويشوفوا لي كاليتي ديال اللعابه في مراكز معينه، وداكشي اللي دار دابا وليد الركراكي. وفي نفس الوقت شوفوا هذا الشيء من جانب ايجابي، هي ان المنتخب المغربي عليه اضواء بزاف، ماشي بالسهل منتخب افريقي لاول مره في التاريخ كيوصل نصف نهائي كأس العالم وكياخذ المركز الرابع كرابع منتخب في كأس العالم قطر.